السلام عليكم طلاب ثالثة ثانوي، يا رب تكونوا بخير. معادنا النهاردة إن شاء الله مع نموذج جديد من النماذج الاسترشادية. هنبدأ دلوقتي في النموذج الثامن. نبدأ نحل مع بعض على طول. Question number 1. Drug addiction is not a recent space among some sorts of youth, but it has increased nowadays to some extent. بيكلمك عن إدمان المخدرات وبيقول لك إنها مش عارف إيه جديدة بين بعض أنواع الشباب، لكنها ازدادت بشكل كبير أو بشكل واسع أو إلى حد كبير هذه الآونة أو في هذه الأيام. طبعا عندنا nowadays فيها إي زيادة هو حاططها مفروض تتشال، بما إني بتكلم على إنها مش ظاهرة جديدة، وكلمة ظاهرة يعني phenomenon. طبعا ديت singular والبلورال منها phenomena، والكلمة اللي قبلها كلمة catastrophe معناها كارثة كبيرة يعني. The second sentence. Nabil Farouk's novels space him as one of the best writers of detective and science fiction. روايات نبيل فاروق نصبته أو رسخت مكانته كواحد من أهم الكتاب أو من أفضل الكتاب في مجال detective stories. رسخت مكانته يعني established، من أهم كلمات اليونت عندك. established him as one of the most or one of the best writers of detective and science fiction. Sentence 3. When you are nervous, it's advisable to do some exercise as a way to ease. لما تحس بأنك مشدود أو مضغوط، حاول تعمل بعض التمرينات عشان تقلل الضغط اللي عليك. يبقى to ease stress. Then, people who are space don't find it difficult to deal with strangers. افهم معنى السنتنس وشوف النيجاتيف موجود فين. الناس اللي بيكونوا مش عارف ايه don't find difficult، مش بيلاقوا صعوبة في التعامل مع الغرباء. علشان كده people who are sociable، الناس الاجتماعيين. الأوبوزيت بتاعها طبعا isolated منعزل، وintrovert معناها منطوي. الأوبوزيت بتاعها extrovert منبسط مع الناس. Question 5. The planets are on safe and stable space. الكواكب في حالة آمنة ومستقرة في ايه؟ في مين في دول؟ بيتكلم عن الكواكب، فأكيد بيتكلم عن المدارات بتاعتها، ومدار يعني orbits. ليه بختارناش التانيين؟ عندك كلمة pillar معناها ركيزة أو عمود أو ركن، وتانل لفق، ورود طريق. تكملة السنتنس بيقول لك but billions of comets and asteroids are not. comets معناها مذنب، المذنبات الفضائية، واسترويدز الكويكبات، كوكب بس صغير شوية. أخذت أنت تصغير في العربي، وكوكب تصغيره كويكب أكيد. The second sentence. I cannot start a new business these days. I'm not in a good space for this. مش هقدر أبتدي بيزنس جديد في الوقت دوت، لأني ما عنديش الإمكانية لكده. I'm not in a good. مين مناسب في دول؟ طبعا هي كلمة position. I'm not in a good position for this. أنا مش في حالة تسمح لي بدوت. Then number 7. The little boy suffered a horrible space after his parents' death in a car accident. لما فقد والديه في حادثة عربية، هو أكيد عانى من تجربة مريرة. تجربة هي مين في دول؟ أيوة experience، تجربة حياتية. أما experiment دي تجربة في المعمل in the laboratory. Then number 8. Working as a space in a foreign country for 15 years enriched him to be a good ambassador. اشتغل لمدة 15 سنة، بس اشتغل وظيفة ايه؟ أهلته انه يبقى سفير كويس. مين تحت مناسبة لكونه سفير؟ طبعا هي كلمة diplomat معناها دبلوماسي. diplomat. عندنا كلمة merchant مفروض يضاف لها الاتش هنا. merchant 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 equal trader، التاجر. Then the second number 9. Before moving to the city, Mr. Kamal spaced in a village in Aba, Egypt for 9 years. قبل ما ينتقل للمدينة هو عاش في صعيد مصر لمدة 9 سنين. يعني هنا قال لك before وبعدها second action اللي هو moving، يبقى هناك مفروض الأولد action، والأولد action يتحط في البوست بيرفكت، يبقى had plus PP had lived. للوهلة الأولى أنت هتحاول تجيبها has been living، بس خلي بالك هو هنا قال لك has مش had. لو كانت had been living كانت تبقى أوقع كمان، لأنه ذاكر لي هنا الديوريشن اللي قعدها.
فتنفع had lived و had been living لو كانت موجودة، بس ما عنديش had been living. فبالله عليك وانت بتحل ما تحاولش تتسرع، لان ممكن تتلخبط وتفتكر ان هاز ديت هي had فرقت في حرف واحد وتختارها وتخرج من الامتحان بكل ثقة انك حلل كل حاجة صح. ركز في اجابتك قبل ما تختارها، وركز فيها وانت بتراجع كمان. The second sentence number 10. This house is new. Nobody space in it before. البيت ده جديد، محدش سكن فيه قبل كده. يبقى nobody has never ولا never has ولا ever has ولا has ever stayed. هنختار طبعا has ever stayed. هتقول لي مش never، هقول لك النيجاتيف موجود في كلمة nobody، فمستحيل تقول nobody has never، لا هي nobody has ever stayed. وطبعا ever comes between have or has والبي بي. ever ونيفر والمعظم الكي ووردز بتاعت البريزنت بيرفكت بتيجي قبل البي بي، ما بين has or have والبي بي يا مستر. Then the second sentence 11. I really made a mistake space I apologize at once. طبعا انت بتبص بتلاقي which او حتى whom مع البني ادمين لما يكون معاها preposition بتقعد تتلخبط. هقول لك بص على الفيرب بعد اذنك، بص على الفيرب. الفيرب apologize معاها for وبيتكلم عن mistake، يبقى for which I apologize at once. for which اللي اعتذرت ليه على طول. Then 12. My uncle has 3 sons. Space of them go to the same international school. هو عنده 3 مش 2، يعني both مش هتنفع ولا either ولا neither، لأن كلهم بيتعاملوا مع الاتنين، عشان كده هنختار all of them. وبعدين طبعا either و neither انت عارف بيجوا مع singular verb، وهنا بيقول لك go ما قالكش goes. وطبعا مش هينفع both لأن احنا بنتكلم على 3 مش 2. The second 13. The pizza was space delicious that I ordered another one. delicious و that، وجود that خلاك تختار لا so لا such، عشان كده مش محتاج لا as ولا little. طيب يا ترى في noun هنا؟ قال لك delicious وراها noun ولا delicious بس؟ في adjective بس، مفيش noun يبقى مفيش such، فهنختار so. so delicious that كانت لذيذة جدا لدرجة اني طلبت واحدة كمان. 14. The lawyer won't help you in this case. Space you pay him half of the fees. المحامي مش هيساعدك في القضية ديت. You pay him half of the fees. انت تدفع له نص الأتعاب. يبقى مش هيساعدك لو دفعت له ولا لو ما دفعتلوش. مش هيساعدك لو ما دفعتلوش، في نيجاتيف، يبقى unless you pay him half of the fees. مش هيساعدك المحامي غير إلا لو ما دفعتلوش ولا لو دفعتله. يبقى the lawyer مش هيساعدك لو انت ما دفعتلوش، يبقى unless you pay him half of the fees. The second sentence. I didn't have enough time to trim the grass, so I had it spaced by somebody. عندك كلمة trim معناها يقلم الزرع، يعني يقص الأطراف الزيادات اللي منه. تيجي مع الفيديوز طبعا لما بتعمل trimming للفيديوهات الموجودة عندك. I had it space the causative have or get something done. done يعني البي بي، دور على البي بي تحت يا مستر. have something done. had it trimmed. The second. The accused man insisted space unless his lawyer comes. المتهم أصر إنه ما يتكلمش. insisted to talk، أصر إنه يتكلم ولا ما يتكلمش. ومعها to plus infinitive يبقى not to talk. The second sentence مدينا passage نقراها ونبدأ نحل عليها. Read the following passage and then answer the questions. Fast food is the name given to food that can be cooked and served very quickly. Fast food can also be described as any food that provides little or no nutrient value to the diet. بيتكلم هنا عن الفاست فود اللي هو الطعام السريع اللي ممكن يتحضر بشكل سريع، وبيقول لك ممكن برضه نوصفه انه مش بيديك اي نيوتريشن. ممكن اقول نيوتريشن او نيوتريشن، فالبريتش بيقولوها نيو بينطق اليو الاول، والامريكان بيقولوها على طول نيوتريشن. For no nutrient value مش بيديك اي قيمة غذائية. But instead it provides excess calories and fat. بالعكس بيزود لك الكالوريز عندك والفات الموجودة عندك اللي هي الدهون.
Fast food can be a great way to save time, but not the proper way for nutrition, as these food are often of little nutrition or nutritional benefit and high in fat. مش بتديك أي قيمة غذائية، بس بالعكس بتزود الدهون عندك بشكل كبير. مش بس fat، بيقول لك high in fat, sugar and calories. Its menu includes crisps, chips, pies, pastries, sandwiches, burgers, and fries, kebabs, pizzas, and many more. وبيعدد لك كل أنواع الأكل اللي ممكن تاكله بشكل سريع. It also includes drinks of carbonated drinks. وفي الكاربونيتد drinks اللي هو زي الصودا والكولا والكلام ده. Eating these foods regularly comes with a lot of negative side effects and disadvantages. وده بالطبع بيسبب لك آثار جانبية كتيرة وسلبيات أكثر. On one hand, we love junk food because manufacturers design it to activate the brain's reward system. من ناحية احنا بنحب بصراحة الفاست فود لأن ده بيربي رغبتنا في الأكل يعني. Junk food is so tasty because it has almost all kinds of additives ingredients which impart a good and delicious taste. بصراحة هو لذيذ وبيدي طعم جميل لأن هم بيستخدموا كل الإضافات اللي ممكن يضيفوها بحيث إن يرسل لك أو يبعت لك طعم الأكل اللذيذ دوت. It saves your time، بيوفر وقتك بصراحة when you are in a hurry and cannot wait for a longer time cooking food. Junk food is always having a low cost compared to lunch and dinner and in restaurants and hotels. وسعره أقل شوية مقارنة من إنك تدخل تاكل في مطعم أكلة كبيرة أو في هوتيل. On the other hand, we forgot that it's very harmful. من ناحية تانية احنا نسينا إنه خطير جدا. معنى كده إن بيعمل لك comparison between advantages and disadvantages to our body because of these tasty and delicious spices which can adversely help you to be affected of disease. بتأثر عليك بشكل سلبي. Adversely means negatively. It causes a lot of disease such as obesity, semna. Fast food is high in calories and sugar that contribute to increased weight gain. Even a small amount of fast food can considerably increase your calorie intake. بتزود استهلاكك للكالوريز حتى لو كانت قطعة صغيرة. Those who have a fast food chain more than 3 times a week have a staggering 80% increased risk of dying from heart disease. عندهم خطر شديد بنسبة 80% صادم بصراحة. Staggering means shocking. بيتكلم حضرتك بعد كده عن المرض التاني اسمه الدايابيتس. طبعا انت عارفه اللي هو مرض السكر او مرض السكري والبيرسون نفسه اسمه diabetic. Diabetes can be developed through a junk food diet. To conclude, هيختم الباسج بتاعته. Despite the merits of having fast food, but it must be consumed rationally بشكل عقلاني not to cause disease لئلا يسبب أمراض. وهنا بينتهي الباسج بتاعته. بيسألك question number 1 في الباسج هنا بيقول لك According to the passage, people prefer fast food as الناس بتفضل fast food ليه؟ It's useful for fitness. لا. It's tastier than traditional food. It wastes a lot of time cooking it. Their recipes contain a lot of ingredients. ما حدش يتكلم على الريسيبيز. يبقى كده number 2 it's tastier than traditional food. أطعم وليه طعم أجمل من ال traditional food. The second, one of the synonyms of the underlined word intake is كلمة intake بتساوي مين؟ عندنا كلمة intake equal consumption استهلاك. فمين تحت معناها استهلاك؟ استهلاك يعني الحاجة اللي انت بتستهلكها او بتدخل لك جسمك تبقى input والأوبزيت بتاعها طبعا output. The second, the best title of the passage is أحسن title الباسج هو ايه؟ The advantage of fast food. هو ما تكلمش بس على advantage. Merits and demerits of fast food. بتكلم فعلا عن المزايا والعيوب بس تعال نشوف الباقي.
The disadvantage of fast food ما تكلمش على disadvantage بس، تتكلم عن الاثنين. Fast food is useful طبعا لا، يبقى كده نختار number 2 merits and demerits، مزايا وعيوب. The second you're like one of the following advantages of fast food is not mentioned in the passage. من مزايا الفاست فود بس ما ذكرناهاش. It's cheaper هو أرخص. It saves our time. It's tasty. It has varied flavors. هو فوق اتكلم ان هو ارخص من الاكل في المطاعم، فالاولانيه اتقالت. It saves our time اتكلم عليها فعلا. It's tasty اتكلم عليها بس ما قالش في الاخر ان ليه اطعمه مختلفه، يبقى الاخيره هي a merit بس ما اتذكرتش. The second one of the following is not a passive side effect of fast food. واحد من اللي جايين ما هواش passive side، يعني ميزه ما هواش، ما هو مش ميزه ما اتذكرتش من مساوئ الفاست فود. diabetes ايوه diabetes موجوده عندك ان هي من مساوئه. weak eyesight ما حدش اتكلم خالص على تاثيره على البصر. opacity السمنه اتقالت. weight gain اتقالت برضو، يبقى نمبر 2 weak eyesight ديت ضعف البصر، وده ما اتقالش فوق من الذكر يعني. then the second one خلص الباسج، نروح على translation، نبدأ نقرأ العربي مع بعض ونختار the correct one. يجب عليك أن تكون مرنا بدرجة كافية لتغير خططك في الدراسة والعمل إذا تغيرت الظروف. تعال نشوف الاختيارات. بيقول حضرتك هنا you must be flexible enough to change your study and work plans if circumstances changed. You must be flexible enough. تمام، نشوف اللي بعدها. You don't have to be flexible. لا يا مستر، ده opposite من اللي فوق. You must be flexible enough to change your study and work plans unless circumstances changes. هو فوق إذا، مفيش إذا لا لم، هو خلاها نيجاتيف من عنده، حتى unless، عشان كده مش معانا. The last one you must be too flexible. عليك أن تكون مرنا زيادة عن اللزوم أو زيادة عن الحاجة، طبعا ده مش صح، عشان كده لما هنختار أول واحدة اللي هي number 1. The second sentence 23 The Suez Canal is the greatest waterway between the east and the west and an important source of national income. تعال نشوف. تعتبر قناة السويس ممر مائي عظيم بين الشرق والغرب ومصدرا هاما للدخل القومي. السنتنس شكلها صح بس هو فوق بيقول لك the greatest، خلاها superlative، مفروض هي أعظم ممر ملاحي، هو قالها عظيم، خلاها just an adjective، هقف عندها. تعتبر قناة السويس أعظم ممر مائي بين الشرق والغرب ومصدرا هاما للدخل القومي، ديت صح. شوف حتى هنا خلاها superlative عادي، قال لك أعظم ممر. اعتبرت قناة السويس ممر، وين اللي خلاها في البوست؟ هو فوق قال لك is يعني present، ما خلاهاش بوست. وكذلك تحت قال لك كانت قناة السويس أعظم ممر، عشان كده دي مش معانا ودي مش معانا، والأولى خلاها adjective بس ما خلاهاش superlative، فمش هناخدها، ولما هنختار number 2. Then the second sentence جزء writing. Introduction to an essay should be، الانترودكشن بتاعت الاسي بتاعك مفروض تبقى ايه؟ يا ترى very long؟ اكيد لا. very complicated معقدة جدا؟ لا طبعا. short but complicated قصيرة بس معقدة؟ لا طبعا. short no longer than a paragraph and focused on the essay question statement title or topic. بالظبط، لازم تبقى short صغيرة وفي نفس الوقت مركزة على اللي انت عايز تتكلم فيه، عشان كده نختار number 4. Then 25 which of the following sentence have the correct structure؟ مين تحت correct structure؟ تعال نشوف. مروة had hardly فاكر hardly في unit 1 hardly و scarcely و barely مع ال old action had plus ال PP بس كان ليها شكل معين لو تفتكر، وحتى البروبوزيشن اللي بيجي معاها كان بيجي معاها when. مروة had hardly found the money when she reported the police. صح، hardly كان معاها when.
يبقى الجملة صحيحة. الثانية مروة had hardly find، مفروض بتكلم في البوست بيرفكت يعني بي، هو هنا جاب انفينيتيف فالجملة دي غلط. مروة hardly had found than، هو هنا يعني غلطان مرتين. مفروض مروة had hardly مش hardly had، دي نمبر 1 هنا، والغلطة التانية قدام هو حاطط لك than، وانت عارف ان than بتيجي مع no sooner، لكن scarcely و barely و hardly و only just معاهم when. والأخيرة مروة had hardly found ومعاها برضو then ما كانتش معاها يا مستر. then لو تفتكر كانت مع it wasn't until و it was only when وكان بعدهم sentence عادية. فلما هنختار أول sentence خالص، لأن الثلاثة اللي بعدهم كلهم غلط. تعال نختارها. then the second sentence كده 25 question were answered، حلينا على 25. هروح على second sentence 26. What's the best essay topic for the following paragraph؟ مديك paragraph ويقول لك اديني التوبيك بتاعه. تعال نقرأ. Tourism has become one of the world's biggest industries. بيتكلم هنا على tourism السياحة. Estimates suggest that 590 million people travel abroad every year. In an increasingly dangerous world, especially with an ever-present threat of tourist attack, people may not be willing to travel as much as they used to. For example, after September 11 اللي حصل طبعا في أمريكا في أحداث 11 سبتمبر, there are fewer Americans traveling, which has been disastrous for some global tourist economies. يا ترى الباسج ده بتتكلم عن ايه؟ American traveling، هو American traveling ما ذكرهاش غير في آخر sentence. internal tourism سياحة داخلية ما تكلمش عليها. traveling السفر، هو اتكلم في السفر هنا تحت في الأجزاء الأخيرة. وتوريزم السياحة هو اتكلم عن السياحة عامة في العالم كله، ودي أقرب حاجة للحل إن نتكلم عن السياحة. وبكده يكون حلينا 26 question out of 26، حلينا 26 سؤال. بنتأكد دايما من الجنب إن كل شيء محلول. اتأكد انت برضو في الامتحان بتاعك على دوت. نقدر ننهي الامتحان دلوقتي مع بعض ونشوف النتيجة بتاعتنا. أجبنا على 26 سؤال من 26، 100% من الأسئلة الحمد لله. أخذنا 22 دقيقة و9 ثواني، والمرة الثامنة بنفكر حضرتك إنك تاخد وقتك كامل. وبكده نكون خلصنا النموذج الثامن من حصص مصر، ونشوف حضرتك إن شاء الله في النموذج التاسع. بتوفيق ليك إن شاء الله. السلام عليكم.